في مناظر تحفه. انا عايزه اصورك جنب الحاجه دي. لا بصي لي، انا بصي الولد ايمن فين؟ تعالى يا ايمن يلا. ايه ده؟ مش الدرجات دي، الناس مش بيعملوا كده، ده صوره لقطه. اللي فوق ده اه والله يعني دي سمكه حقيقيه. سمك متحنط. امسكي يا منى، شيلي معايا عشان ده ولاد. استنى انا بصور ده كامل كده.